هاي جايز، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو هو مثل ما شايفين هذا الكومنت. اذا شايفين قدامكم بالشاشة قالت لي البنت كيف تخلي صوتك يكون هيك على الفيديو، واليوم حعلمكم ويلا نبلش. ليتس جو. بدكم هذا البرنامج بتلاقوا رابط تحميل تحت بصندوق الوصف. يلا بتضغطوا عليه، تضغطوا بدء من جديد والتالي. هون بتضغطوا الوسائل وبتختاروا اي صورة عندكم اياها. ليتس جو. لا، اي فيديو مو اي صورة، لان الصور ما بتكون لها صوت. ويلا مثل ما بتعرفوا انا مصورة فيديو. انا فاطمة وبدي انشر. شوفوا كيف بيكون الصوت. هاي جايز، كيفكم؟ ان شاء الله هيك بيكون صوتي. بتضغطوا عليه وتحطوا كلمة سرعة وبتسرعوا شوي. شو كيف بيطلع الصوت. هاي جايز، كيفكم؟ ان شاء وهون انا بقوي صوت حتى تسمعوا بوضوح. الله تكونوا بألف خير. واذا ما بدكم تسرعوا الفيديو بتضغطوا هون. خلاص حطوه على الواحد لانه هي الواحد مو سريع. بتضغطوا هون مغير الصوت. بتضغطوا السنجاب، بس السنجاب ما بيطلع صوت. عرفتوا يا جماعة؟ هون خلصنا فيديو. بتلاقوا رابط تحميل المقطع. تحميل المقطع. عندي شيء يكون بهالغلط. تحميل البرنامج. باي، بحبكم. I love you. شكرا على 70 مشترك.